بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج، الجزائر في الاول، الناس الجزائريين الجزائريين اللي عايشين ديسمو هكا د الغربة. بونجور سالي تو لي زالجيريان الجزائريين كيفون الجزائري يا لترونجي، لا شرقية لا غربية، ثقافة جزائرية. يا خوتي، السؤال اللي نطرحه اليوم هو أن اسكو الجزائر يعني اون كونستروي اون ناسيون، اسكو حنا فريمون درنا أمة، اسكو درنا أمة حقيقة. يعني وكي نشوفوا لو فري سونس تاع امه، هي ان احاديث الرسول عليه الصلاه والسلام اللي قال امتي امتي امتي، يعني الى كونستروي اون سيفيليزاسيون، امه حقيقه اون ناسيون. يعني هو ان الامه هي اللي تشترك تاريخ واحد، اللي عندهم تاريخ واحد، هذه هي امه، تاريخ واحد ومستقبل واحد. لكن ما نقولش لكن كاين مؤرخين امثال هذا المؤرخ ارنست روني، يعني هو فرنسي، وكتب كتابه 1882 اللي قال كيسكو سي اون ناسيون، يعني ما معناتها، يعني امه سوفيتوري ناسيون. هو قال باللي ce qui يعني واش قال هو ce qui constitue une nation, ce n'est pas parler la même langue ni appartenir à un groupe ethnographique commun, c'est avoir fait des grandes choses ensemble. c'est avoir fait des grandes choses ensemble. يعني ماشي لغه وحده كما القوميه العربيه، ماشي لغه وحده ولا اثنيوغرافي، لا لا، يعني نقدو سي بور الرسول من قبل قالها امتي امتي لا فرق بين عجمي وعربي الا بالتقوى. يعني ومن بعد يزون ديكوفير الناس كمثال هذا الشخص هدايا وامثال عباقرة في هذاك الوقت، لقاو بلي حقيقة صح. باسكو بار اكزومبل مد انا الجزائر. الجزائر حنا من 1782، على نقول 1700 لان كانت عندنا ناسيون، داروا امه. نهار المسلمين راحوا لاسبان داروا، كان يعني تبادل تبادل العلماء، كان مثلا ابن خلدون عاش في الجزائر في بجايه الى اخره. يعني جاوا داروا امه حقيقه. علاش؟ مالغري لا دي لا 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 يعني اللغه الى اخره، لكن داروا امه من 1830 إلى إلى مارس 1962 كانت عندنا أمة، لأن عندنا تاريخ مشترك. لكن اليوم من 62 من 4 جويلية 1962 ليس 5 جويلية، وهذه تاريخيا. ويعني مليح لي يقرا كما يقولوا. ما عندناش أمة، ما عندناش تاريخ واحد. علاش؟ كي نشوفوا من 62 بدات الجهوية، اغتيالات سياسية باسكو هذاك من الجهة هذيك، اغتيالات سياسية مثل شعباني، كريم بالقاسم، خيدر، والمنفيين سياسيا مثل حسيني دال حسين، مثل بوضياف اللي منفي الى اخره. يعني محوهم كاع من التاريخ. شكون اللي بقى؟ سي هواري بومدين هو الصح، يقول لك الوطنيه والاخر. وفرنسا كانت ما زالت في الجزائر دير دي زيسي نوكليير، هذه اولا. ثانيا اول زياره سياسيه لرئيس اجنبي كانت في عهد هذا بومدين، هذا كانت في عهده. وبعض الناس يقول لك وطني لان محال بلاد القبائل. ومن بعد حنا كي نقولوا هايدي يقول لك انتم باسكو راكم تهضروا بالعاطفه. ما عندي اي مشكل مع اي انسان، ونهضروا حقيقه على مصلحه الشعب الجزائري. الحقيقه نصحوا، الحقيقه تبان. هذه هي حقيقه تبان، لان هذه باسم الثوره ومازال هما ما يتبعوا هيدا. ما تخرجناش لان كما قلت هي مستقبل. اللي كنشوفوا المعارضه في الجزائر دوك، المعارضه يا اخي كاين احزاب سياسيه ام بالالاف.
يقولون كو سا في دور اون ناسيون، كومون كونستروير اون ناسيون، يقولون بركاش يخاموا علماء، هم دكاتره، هم دي بسيكولوج، هم يقولون كيف كومون كونستروي اون ناسيون. اخويا هذا ما قال كيف نديروا امه، كيف نقريو الشعب الجزائري كو سا في دير لا سيتوينتي. هادي اللي نقولوها يا خوتي. السياسي ليس السياسي اللي يهدر في البرلمان على شيكولا وعلى الاخر، لا ماشي هذا السياسي. السياسي اللي عنده نظرة سياسية المدى البعيد. وكانت عندنا انسان والناس كان ما فهموش، وحتى مات في الخارج، وما ماتش في فرنسا، هم الوطنيين، مات في سويسرا. هو الدال الحسين الله يرحمه، هو الدال الحسين لازم نقراو اللي تاعو، امثال مون كومبا اللي كتبه هو، يعني حياته كاع. وشوفوا يعني الطموح السياسي، كانت الطموحات السياسيه تاوعو كيفاش، ليس للاستيلاء الحكم ولا لبناء امه، لبناء امه. انا قلت هكذا اليوم يا خاوتي. يعني لو كان تشوفوا لا ميم سوسيولوجي، لا سوسيولوجي تاع احد البلدان هي لا ماليزي، سي مون اكزومبل ابرونت، باسكو علاش الدين واحد، قد نقولوا ثقافه، يعني يهضروا لغه. يعني كانت مستعمره انجليزيه في 1957 دات الاستقلال. وهما يزون با كيما يقولوا ما عندهمش هاد الجهويه والاخر هادو وليد خالتي، لا لي كومبيتونس، هي لي كومبيتونس. في 57 ابدات. اي بورتون عندهم المالكيه سيتي مونارشي، لكن هاد لا مونارشي كل 5 سنين يفوطيو. الا ماليزيا في العالم ما كان لا انجلترا لا علاه ندي البلدان الاخرى الفرنسيه ولا المشرق كما يقولوا، المشرق السعوديه وقطر ما نديهمش هادو، سي با دي زيكزومبل ابروند، هادو بين زوج، كان لوكسيدون ولا لوريون. كيف ماليزيا عندهم 138 لغه، بريسيس لغه، لكن وحدتهم الماليزيه، ليس بالديكتاتوريه كما داروها احنا في الجزائر، ليس بالديكتاتوريه، لان على بالهم لا ديفيرجونس كولتورال نخرجوا البلاد من الاخر، باسكو هما تعدد الافكار. احنا في الجزائر اليومين هذا ما على بالناش الهويه. انت امازيغ، انا كدايا، يعني توجو نقولوا انت، انا ما نقولوش انا. واش تكون انت اولا؟ واش من الافكار راح تجيبها؟ باسكو هادوما كيما قلت يا خاوتي، التاريخ حتى شوفوا pour construire une nation si on a يعني les mêmes situation historique كيما يقولوا، on a fait le même combat. هذه الناسيون. والتاريخ على قلت لكم التاريخ ما يرحمش، التاريخ اللي قرينا، والناس ما زال يعني ما فهموش كيف دير ليستوار. هذا هو المشكل في الجزائر. والمعارضه هذه، المعارضه كما قلت، شوفوا غير علاش المعارضه، نعيمه صالحي معارضه، يعني باش تشوفوا يا خوتي يونا مار دي سي جون هادوما بالقوميات الى اخره. شوفوا الناس وين لحقت. هاد لا ماليزي بانسان خرجت لهذا الشيء، هو الدكتور محاطير هدايا، نهار حشد الحكم بدل كاع لو سيستم دو دروا، لا كونستيتيسيون، يعني بدل كلش باش بالنظريه، باي نظريه. وهو قرا كتابات تاع مالك بن نبي، جزائري اللي ماشي معروف في بلادو، واللي في لونيفرسيتي الجيريان وفي لي ليسي يقراو على فيكتور واسمو فولتير واسمو هذاك ديكارت انا ما نقراش على مالك بن نبي، جزائري يهضر على الثقافه الجزائريه. انا ما نقراش على جدودنا. يعني سي بور سا نقول الانسان اللي يجيب دي زيدي جدد هو سي ان بوليتيسيان اللي عنده يعني السياسه البعيده، اللي عنده فيزيون
سي ان فيزيونير، سي ان فيزيونير. شوفوا الرسول عليه الصلاة والسلام واش قال في عهده، رانا كاع نشوفوا هذوك ومازال نشوفوا مازال، يعني سبحان الله. احنا محينا كلش، ما نتبعنا لا الدين لا الايديولوجيات الاخرين لا والو. هي ان اختلاس ملاك شعب وتحبط الجزائر نركعوها الى اخره، هذا حقيقه. وثاني ليستوار ايزون فالسيفي ليستوار. لان علاه نقول فالسيفي ليستوار؟ الناس تهدر على مصالي الحاج، كاين بزاف اللي يهدر على مصالي الحاج اللي ليفرو، لكن باش تلقى واحد يهدر على سي جيناني محمد، هو سي لو بير دو لانديبوندونس، سي لو بير جو بريسيز. اللي تكريا هو مومبر فونداتور دو ليتوان نورد افريكان، هو مومبر فونداتور، هو سي إرماش جانيت، يعني هما 8. ومن بعد يزون خرجوا لا تات، خرجوا يعني واحد هو مصالي الحاج باش يشد ليتوان نورد افريكان، ماشي هو اللي كريا، نا با كريا هو. علاش؟ باسكو يعني انا ما نكروش، ما نقولش الاخر، لكن الحقيقه لازم يقولوها على الناس هادو اللي ممحيين، على ما يكتبوش كتابات على هاد الناس باش الجيل الجديد يعرفوه. لكن الحمد لله كاين ناس يشارش اكومبروندي، يشارش، باسكو كيما قلت بالتاريخ نشوف كيف كنا ودوك وغدوه بالتاريخ، كيف هادو جدودنا يعني قراونا بالكفاح. كفاح سي با كفاح نرفد نضرب والاخر، لا افكار هي الحقيقه. و يعني يا خاوتي، و مون ديرني مو لهاد الناس هادوما، ماذا بكم تفهمونا كاش يديروا الناسيون، كيف نديروا الناسيون في الجزائر مالغري هي لو ريجيوناليزم في الجزائر. وبعض الجهات في الجزائر ما مدولهمش، يعني شوفوا غير لا ميزون رونو وهذيك تاع بيجو اللي يقول لك حدايا، وفولكس فاغن كاني تاع جاي في الجزائر، يعني وين يديروهم؟ ماشي في الجهه، امثال الجهه الشرق باريزون، عين مليله خنشله، ما عندهمش دي زانفيستيسمون، ما كاش. على ما يديروش تما، يديروا في بلاد قبائل باش يديروا في الصحراء، وما لا الا جهه برك. حتى الفلاحه جهه، على ماشي بشار، على ماشي تمراست، لا الا جهه. على باسكو في الحكم كاين ناس من الجهه هذيك، هذا ما كان. سي تري سامبل، سي تري سامبل ا كومبروند. سي بور سا قلت بكري، قلت لو فيدراليزم ينفع الجزائر، الفيدراليه تنفع الجزائر، هذا ما كان. وكما قلت لكم لا ماليزي سي ان اكزومبل ا بروندر، وعندهم لا مونارشي، كل 5 سنين يبدلوا ملك يفوتيو عليه الى اخره. هاي ام دي زيكزومبل ا بروندر، وما مديت لكمش انا دي زيكزومبل تاع فرنسا ولا تاع الالمان، يعني لوكسيدون ولا لوريون. جو برون با سي زيكزومبل باسكو ماشي هما اللي يوريونا التاريخ تاعنا الى اخره. ونقول لكم يا خوتي السلام عليكم، على بروشين ان شاء الله.